العشق ضاع، حان الآن الوداع، توقيت العشق ضاع، ومرتاح وبلياك خير من الله لو ضاع، مرتاح وبلياك خير من الله لو ضاع، جرحك بالعظم دق، بس ضميت جرحك، وخاطر ما تجي الناس اللي ما رجعك، خاطر ما تجي الناس اللي ما رجعك. البث الشبكي والتوزيع سلام الشويلي. شيوخ سويد عمي، خوال السوالم، يعني ابو صادق، من ابو صادق لابو علي وللعريس كل الحضور، قال قاسم بعد قلب ابو سامح بعد قلب، كل الحضور على راسي حبيبي. إيه. هذا اسحب نبي. نعم. إيه. إيه. هاي من حسون البركاوي، الخوال السوالم، على ابو نمر بعد قلب، حيدر الحشامي، حسن السالمي، ابو علي السالمي، خوالنا السويدات، خوالنا السوالم، شلع قلع حسون حبيبي الغالي، شكرا. شيل شيل، ارعد ارعد. ايه هوي حسن السوالم، ها إيه. هلا هلا هلا. اسمع، هاي تحية من ابو جبل للعريس او عمامه كلهم شلع، يعني عمار البغدادي لعيونه في حج صبر، او على راسي كل الحاضرين بعد قلبه. شكرا يا حبيبي، هلا شكرا شكرا. ايه شيل، شالوها شالوها. إيه، حال الآن الوداع. ابو علي اريد الصوت انت والشباب. حال الآن الوداع، توقيت العشق ضاع.